دائما في مواكبتها لمهازل جماعة أحفير، مواطنة ترمي بالأزبال وسط مقر جماعة أحفير بعدما عجز المجلس البلدي عن احتواء الوضع، فحضور الشرطة لمعاينة الحادثة. الموظفين بالجامعة وقفوا العمل ديالهم منددين بما وصفوه بالاستهتار والتطاول المواطنين للجامعة. فالأسئلة مطروحة الآن، شكون اللي فيه العيب؟ واش المواطن اللي جا يرمي الأوساخ ديالو بعدما عرفت الأزقة ديال المدينة فضائح مدوية أزبال، ولا الدور ديال المجموعة أو الجماعة ديال أحفير اللي ما قدرتش تسلك الوضع ديال الأزبال، وهو الآن المواطن يرمي بأزباله وسط الجماعة. نترككم مع هذه الصور وسنعود إليكم في فيديوهات لاحقة وردود فعل الجمعيات المدنية والساكنة ديال المدينة. أحفير هذا الصباح اليوم هنا بمدينة أحفير حي البام، الواقعة اللي وقعت بمقر بلدية أحفير، واللي احد المواطنات مشات دات الزبل ديال المدينة وحطات لهم في المقر. فمعنا السيدة أختي، السلام عليكم. وعليكم السلام. أختي قدمي لنا الاسم ديالك. أنا نهاري سهام. أختي نهاري أحفير، عايشة في فرنسا. جيت باش نفوت الفاكونس ديالي هنايا. هذه دوك البارح، هذه كاع السيمانة وأنا ملي جيت وأنا في هاد الزبل البارح ما بين الصباح و12 ولات مزبالة هنايا. أنا في الضيقة. سيدي أختي نشوفوا هذا، زيدي نشوفوا هاد المزبالة يعني. وبقات لي وحدة هي، عييت ما نهضر. مشيت البارح عند الزردالي قال لي غدا الصباح يكون الزبل نحيد منا. عييت ما نسنى 7 8 9 10 10 ونص مشيت رميت الزبل. كيقول له حنايا انا نقول لك هنا في فرنسا هكا يديروا، يمشيو يسون با كونطون، نقولها انا تلفت لي العربيه، يسون با كونطون يمشيو للبلديه ويرميو حتى يجيو يجمعوه. جي في باغي ونتحمل هذه المسؤوليه لحقاش حنا هنا البارح ما نقدروش نقعدوا هنايا. مصلى هذه مصلى الناس تصلي فيها. بقات لنا 15 يوم نصلوا فيها عليه. السلام عليكم. وعليكم السلام. بقات لنا 15 يوم نصليو في هذه المصلى هذه حتى تبقى نص نهار ويجيو ينقيوها. شو غادي تشوفوا المزبله اللي وقعت من دابا شهر اخرى اللي تلقات. انا باغي داير الزروطه تما وباغي ندير العيب تاع الناس تجي من الكوليج من رابطه لتحت، جاو من جامعه العواطف، جاو كيرموا هنا المسخ، يعني ولات مطرح ديال النفايه. ماشي وسخ، الواحد شوف راه زيدي اختي ورينا هاد الاوساخ هادي. وسايد داروا كلاك لهم تينيه جابوهم هنايا واللهم علاش راني ديتهم خوت باش يعرفوا واش راه كاين. ما جبتهمش داري، الناس جابوهم حطوهم هنايا. شوف ما واحد ولد مانيش عارفه ساكن ربيع ديال القناين جابوه. شوف اخويا نعم جابوه من الشارع. من الشارع. ها هو فاهم. يعني هاتي اختي باش نفهموا فين ساكنين المواطن. يعني المنزل بعيد تقريبا 10 ديال الامتار. الريحه على ما رانا نشوفوا حنا بدينا جالسين هنا ما قديناش. ما قديناش. انا ما انت يا مريضه والله ما قديت. كتعاني بمرض الربو ياك؟ عندي الربو الضيقه. ونطيح هنايا شكون يديني؟ شكون غادي يديها فيا؟ حتى واحد. ودرت العمليه على اساس باش نجي نريح ونشم هوا نقي. سبقنا في فضيحه. غير بالنسبه اختي عييت ما نهضر. انا نحضي واحد جوج، جيت دابست مع واحد جوج ثلاثه اربعه. واش انا خصني نبقى ندير الكاميرا هنا ونعسس على عباد الله؟ جوج تاع الليل والله العظيم الا جوج وانا واقفين هنا. زوج تاع الليل والله العظيم الا رافد العصا ويجيو هنا ويسبوني ويمشيو. يسبوني يقول لك هضر مع البلديه. البوليس كانوا حاضرين. البوليس حضروا معنا هنا البارح. كانت 11 تاع الليل جاو لهنا قال لك واش تهجوقه وحكيت لهم وشافوا بعينيهم. قالك حنا خاطينا روحوا للبلديه. روحوا للبلديه. هذا البوليس قال لكم روحوا للبلديه. البوليس قال لهم هي فعلا هذا الدور ديال البلديه. والله العظيم قال لي روحي للبلديه. مشيت عند الرئيس قال لي لا ماشي انا، روحي للبشويه. هذا الرئيس ديال المجلس البلدي. الزردالي قال لي روحي. انا مشيت عنده حتى للدار. عاودي لنا اختي واش قال لك الزردالي؟ مشيت للدار ما سبطوش، سبطوا في دار امه ونمشي نتحمل المسؤوليه. قال لي ماشي حنايا البشويه. يعني هما الكره البشويه. ماشي انا داخل بالرباط. قلت له اجي تشوف معايا واش راه واقع. قال لي ما نمشيش. انا عاد خالط هذاك
البشويه هي اللي تحمل المسؤوليه ماشي حنايا. انا ماذا بيا تمشي تشكي البشويه. قال لي الصباح بصح على هذا الزبل الصباح يكون مجموع ولا دابا راه مازال غير هو شحال راه الساعه 12 ها 12 دابا. جابوا البويضه من بلاصه اخرى وحطوهم في المصلى. واخا هذه راه المصلى ماشي زبال. كلمه حتى هنا راه الناس جيراني الدار ديالي